وأتوب إليه وأتوب إليه زكي وباسم من الذنب الذي كنهن أعلم اعتماد علم ومن الذنب الذي تقول كنهن توبة وباسم لا أعلم اعتماد علم نشتا لا أعلم معناه ما علم نشتخه إنك أنت بشكل علام الغيوب تذكر وجد الغيوب وستار إنك أنت بشكل علام الغيوب تذكر وجد الغيوب وستار الغيوب وتذكر وجد الغيوب وغفار الذنوب او ته معاف کوونکی د ګناهونو والا یې ولا حول او نشته د ګناه نه بچ کېدو طاقت ولا قوت او د نیکۍ کولو او نه د نیکۍ کولو قوت الا بالله مگر د الله له طرفه دي العلي العظيم او جشان ولا مخکې وایه